فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فلنتفاءل أيها المسلمون، فلنتفاءل أيها المسلمون. نعم، لنتفاءل ولنوقن بأن الله يريد لنا الخير، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ولنكن دائما على إحسان ظن بربنا مع إحسان للعمل الذي طلبه منا. لنتفاءل كما كان رسولنا صلى الله عليه وسلم يتفاءل، لنتوقع الخير ولنطلب من ربنا انشراح الصدر. لنتفاءل، فقد كان رسولنا صلى الله عليه وسلم يعجبه الفأل، فالفأل فيه تقوية العزائم وباعث على الجد والعمل. ويكفي أن التفاؤل كان يحبه رسولنا صلى الله عليه وسلم. فلنتفاءل اقتداء برسولنا صلى الله عليه وسلم بأن الوباء زائل قريبا، وأن الله دافع البلاء عن المسلمين، وأنه سبحانه نأشر رحمته على العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد الذي كان يحب الفأل.